شوفوا كم قنبلة صوت طلعوا على البيت. طبعا القوات من ورانا، لهيك رحت القوات من ورانا، وزي ما شفتوا كيف بيطلقوا القنابل حتى على المصلين اللي بيصلوا. الشباب عم بكبروا من باب الرحمة. كيف خايفين من كلام بالله بالدم نعطيك اقصى بالرب. هاتونكم شغال جوا. كمامة كمامة في مجال كمامة كمامة هات لك ממשיכים, לתפוס נתון. להמשיך. ממשיכים, ואתם קפסים. زيادة كمامة يا عالم.
اسعاف اسعاف. وقف